هناك في شكة حيث تتلاطم أمواج البحر بصخور الشمال الصلبة، كانت معركة وجود لأهال دافعوا عن بلدتهم ومحيطها بوجه غزاة أضاعوا طريق القدس واستبدلوا أرضهم بأماكن أخرى ليست لهم. هي معركة شكة، إحدى أولى المعارك التي خاضتها المقاومة اللبنانية المسيحية في بدايات الحرب، بعد محاولات الفلسطينيين وأعوانهم استهداف مناطقهم على امتداد الوطن من الشمال إلى الجنوب ومن الشرق إلى الغرب بطريقة مبرمجة ومدروسة. أرادوا أن تكون شكة البوابة التي لو عبروا منها لشكلت المدخل لإسقاط الشمال المسيحي، الخزان البشري للمقاومة اللبنانية. على مفترقاتها أقاموا حواجزهم ليحاصروها ويمنعوا عنها خطوط الإمداد. من أطرافها دخل مسلحيهم بكل قذارتهم إلى المنازل الآمنة لينكلوا ويتفننوا بالقتل كعادتهم دون رحمة. حولوا منطقة البحر والموج والحياة إلى قرية منكوبة محروقة، لا صوت يعلو فيها سوى صوت الرصاص، ولا رائحة تفوح منها سوى رائحة الدم والبرود. قصفوها من كل حدب وصوب، من البحر والبر ومن كل مكان. حاصروها وتقدموا في أحيائها، اغتالوا بكمائنهم على طرقاتها عشرات الأبرياء الهاربين من جحيم موتهم الأسود. شيئا واحدا غاب عن بال المرتزقة وأعوانهم، هم يواجهون مسيحيي الشمال، أحد أشرس وأصلب المجتمعات في التاريخ المعاصر. تناسوا أن هؤلاء إن قرعوا أجراس كنائسهم في وقت الخطر ستمتلئ ساحات القرى بمقاتلين بالفطرة من كل الأعمار والأجناس، ليهبوا للدفاع عن أرضهم وعرضهم وكنائسهم وأديارهم. وهذا ما حصل هناك. من كل قرى لبنان المسيحية أتوا أطفالا وشيوخا ونساء حاملين ما تيسر من أسلحة لصد هجوم الإرهابيين والغزاة عن مدخل الشمال ومنعهم من تدنيس تلك الأرض المقدسة. بهجوم مضاد كاسح انتصرت المقاومة اللبنانية في شكة، فأخرجت المحتل بعد يوم واحد وأعادت الغزاة مهزومين من حيث أتوا، تاركين وراءهم جثث المرتزقة الذين استقدموهم أملا باستعادة أمجاد غزوات غابرة لن تعود. درس واحد كان على مسيحيي لبنان تعلمه من معركة شكة هو أنهم وإن توحدوا لن يستطيع أحد في هذا العالم قهرهم. لكن الأيام مرت وأثبت مجتمعنا كعادته أنه لم ولن يتعلم شيئا من دروس الماضي الأليم. بكل أسف نتذكر شكة ومعركتها لنضيء للأجيال الآتية على تاريخ مشرف لآباء ضحوا بكل شيء في سبيل استمرارية مجتمعنا هنا في أرض لبنان المقدسة بجوار نساكنا وأبطالنا وشهدائنا. نخبركم عن مآثر آبائكم لتفهموا شيئا واحدا، نحن شعب سنحيا ونموت هنا في أرضنا مهما حصل، ولن نعطي هذا الجبل المقدس لأي أحد.